que je peux m'amener pour que mon préféré nous a terminé le coucher ou stop ce qui est dans les cheveux. Hanayab, WWE, Smack Down, DDR, les cheveux, iPhone, مش شباب احنا نبدا شباب هنصنع شخصيه شباب بعد كده نلعب طول مينا بيها او قصه شباب مش شباب هنبدا نصنع الشخصيه دلوقتي شباب هنصنع الشخصيه نخش على الصنع ونخش على الصنع كده شباب بدانا نصنع ودلوقتي هيورينا البشره انا هشوف بشرتي تناسبني هنا كده كده البشرة دي يا شباب عجباني مش دي مش دي اصلا دوست دي لغاية شباب خلينا نخش تاني نختار نفس البشرة شباب ماشي شباب هي دي هي نجيب بقى الشعر نتيا كده نتيا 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 ماشي شباب نتيا اشتركوا شباب في القناة وفعلوا زر القرز ودي انا مش عارف ايه بدوس ده ليه اتيا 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 هو الشعر ده شباب اللي انا اخترته انا اختار لون اسود انا مش عارف حقيقي بني بس لون اسود مش مريح مش هخليه مريح الحتة دي كده خلصناها شباب نخش على الطول اخليه كده اخليه بيك شو شباب كده ولحد ما نسيبه زي ما هو الفورمة شباب الفورمة نخليها دي يا شباب نخلي الفورمة دي مش عاوزين نحط في حاجات اكتر من كده نشوف بقى شباب الحاجات اللي هتقدر تنسب مفيش حاجة كده دول انا ايه هجيب دي كلها هخش في اول واحدة دي ماشي خش في اول واحدة ديت وهي ديت وهجيب الحمايات ديت الحمايات دي خش على الكرافزات شوف الجرافز اللي هنا هيناسبني هو دوت خلينا بقى يا شباب نخش على الشوطة الشوط يناسبني يناسبني مش ده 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 شباب ده شباب يناسبني هو ده شباب نخش على حماية اليوكب حماية اليوكب دي هي دي يا شباب اختاري دي يا شباب وديت اختارها كوتشيات اختارها دي اوه يا شباب الشخصية جامدة يا شباب الشخصية جامدة مش شباب هنا الشعرات اي حاجة فيها اصفر احطها خلينا نشوفه كده زي مثلا هنسيب كده انا حطيت حاجة واحدة بس عشان ما اعطي فيديو طبعا يا شباب هظبط الحاجة ديت الاسامي وكده وارجع بصوا يا شباب هي الشخصية مش نافذة شباب فانا شباب هيلعب اي طول من انا شباب من دول مش شباب هنا عندنا دي مش طول من انا انتر تيكر ده دي اي طول من انت عاوزه دوت كوف يا شباب دوت مش عارف دوت مش عارف برضو نخش يمستر يا شباب انا شباب اخش يمستر يا بينا شباب دخلت هي مستر يا شباب لا طبعا يا شباب احمد واقف هنا اهو احمد واقف هنا ايه ده يا شباب
ايه ده يا شباب فيه؟ اي مستيو عمل حادثة. فيه يا شباب ومستيو مايو. في ايه يا شباب؟ مش فاهم برضه. او صح عاوز اعرف بقى انا فيه. ايوه ماشي شباب، ثواني يا شباب. بص